صباح النور عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نصاوبوا خبيزات ديال الهمبرغر احسن من ديال الزنقة، ديال الدار، وهشاش وبنان. غنحتاجوا ليهم نص كيلو ديال ال force مغربل مزيان، وغادي نحتاجوا معلقه ديال خميره معجونه، خميره اللي كتخمر الخبز، وجوج معالق ديال حليب غبرة، معالق كبار ديال حليب غبرة جوج، شوية ديال الملحة، معلقه ديال السكر سنيده، وجوج معالق ديال الزبدة دائبه ذوبناها، الزبدة ديال العبار. وغنحتاجو الماء سخون، يعني الماء دافي، كنديروه في هذيك الطويصه اللي درنا فيها الزبدة دايبه باش ما كيضيعش هذاك اليدام ديالها. وغادي نخلطوا بها الدقيق ديالنا، كنديروا شوية بشوية، كنبقاو نزيدو حتى كنحصلوا على العجينة اللي بغينا. كنخلطوا غير باطراف الاصابع بحال هكا. الا كان باقي خصنا الماء كنزيدوه، كان داكشي كافي. كنبقاو نخلطو وندلكوها شوية. باقي عندنا الدقيق ناشف، كنجمعوا داك الطحين اللي في الجناب كله. ها حنا كملناها ودلكناها وغطيناها، ونخليوها ترتاح حتى تذوبل في الخمير ديالها، الحجم ديالها يتذوبل. دازت عليها واحد نص ساعة، رجعنا ليها، ها هي خمرات لينا. ودابا غادي نقوقوها بحال المسمن باش غتخمر لينا الخمرة الثانية، وغنتبعوا المراحل مع بعضياتنا. شفتوا كي طاعت العجينة ملي كنشبرها بيدي طايعه، ما كنبقاش نلعب بها باش ما كترجعش تفش ليا تاني. هكا خامره كنشدها بعناية بين يدي وكنقوقها، كنخرج من هذيك البوله اللي بغيت، القياس اللي بغيت. على فكرة تقدر ديروها بحال هكا دايرة، وتقدروا ديروه همبرغر طويل بحال الساندويتشات طوال، عندكم اختيار. انا درت هكا ومرة اخرى درتهم عاوتاني طوالين، كلهم كيجيو زوينين. كنبقاو نديرو بحال هكا حتى كنساليو. نص كيلو ديال العجينة كافي باش يدير لينا على جوج مرات. احنا ساليناها. كندهن صبعاني بالزيت باش كنبسطهم شوية، ما كنبسطهمش بزاف، كنهودهم غير شوية حيت هما مازال عيتنفخوا في الفران. ما خصناش نخليهم هكاك واقفين باش ما يجيوناش بحال البريوش وبحال القرص. كندوزو عليهم بحال هكا. ها هما خمروا الخمرة الثانية ملي طلعوا. دابا غادي نخلط واحد البيضة مع شوية ديال الخل باش نحيدو ديك الزفوريه ديال البيض، وغادي ندهنوهم، غادي ندوزو عليهم كلهم، غادي ندهنوهم بحال هكا. نحاولوا داك البيض ما يضيعش لينا في الطاوه، يكون عا فوق منا. كنستمروا حتى كنساليوهم كلهم. هادو راه كيجيو زوينين، راه ما تقنعوش منهم، مذاق كيجيو هشاش، وكتعرفوا شنو كتاكلوا ملي كتصايبوهم بوحدكم في الدار. كملناهم دابا. غادي نمشي نشوف pavot. عندنا الاختيار، اما كنديروا ليهم pavot من الفوق ولا كنديروا ليهم الجنجلان. كاين الجنجلان الابيض وكاين الجنجلان العادي. انا اختاريت اليوم ندير ليهم pavot، وكنخليهم يخمروا، كنغطيهم ونخليهم يخمروا. وكنمشيو نوجدوا الحشوه ديالهم. كنشدوا الكفتة اللي عندنا بعد ما تصاوبنا لي الاقامة، كنديروا لها بحال هكا كما كتشوفوا، كنديروها في مقلة على نار مهيله، كنخليوها طيب اولا تقلى. كنديروا الحجم اللي عندنا في دوك الساندويتشات اللي صاوبنا. كنكبرهم شوية عليهم لحقاش ملي كيطيبوا كيتكمشوا شوية، الكفتة كتكمش ما كتبقاش على الحجم ديالها. كنشوفوا على حساب الكمية اللي غادي نحطو في الفطور. كنا غادي نحطو 6، كنديروا 6 ديال خبيزات بحال هكا ديال الكفتة، كانوا 8 كنديروا 8. ما كنديروش داكشي كثير باش ما تبقاش تضيع، حيت ما غاديش نديرو غير الساندويتشات بوحدهم. كنستمروا بحال هكا حتى كنساليو. كنخليهم يطيبوا شوية حتى كيتكمشوا، وكنزيدوهم في الجناب. راكم عارفين الكفتة كيفاش كتكمش. وهكا كنستمروا. هانا كما قلت لكم انا زدت فيها بعد ما طابوا هادوك وتكمشوا، بقى l'espace في المقله. انا كملت، وها هو الشكل النهائي ملي طابوا. شوفوا كي جاو محمرين وزوينين. كنقسموهم على جوج بحال هكا، كنقسموهم. وديك الكفتة درنا فوق منها فخوماج ديال الموتزاريلا، وكنديروا لهم واحد la sauce اللي عندنا واللي بغينا واللي كنبغيو حنا، وكنحطوا ديك الطرف ديال الكفتة اولا ديك بحال هكا، وكنديروا الخص وكنديروا مطيشه وكنديروا la sauce حارة حتى هي، اللي كيبغيها اللي ما كيبغيهاش ما يديرهاش، اولا اللي عنده وليدات صغار ما كيقدرش ياكلوا الحار. ها نتوما درنا قسمناها على جوج، درنا la sauce، هذيك la sauce اللي قلت لكم حارة ما درتهاش في الاولى ولكن غنديرها دابا، كتجي شوية بنينه وزوينه، ماشي ديك الحرارة ولكن على البنه. وها هي الكفتة، الكفتة من هي سخونة وانا حطيت عليها طريفات ديال فروماج ديال الموتزاريلا وداب عليها من حده سخونة باش شبر فيها مزيان. وها نتوما كي كتشوفوا هكا حتى كنكملوا. الشوم كيجيو غزالين حسن ديال الزنقة على 1000 مرة، كتعرف شنو كتاكل. ودرت فيهم cure-dent وفوق cure-dent زيتونه، وبالصحه والراحة.